ناس ما هو حب المختار، يا ناس ما هو عز الأكبر، يا ناس ما هو حب المختار، يا ناس ما هو عز الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر، ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. بعد اللي شاف بلادي وبهاها، سألت السايح على نظريته، قال مين اللي ما يزور عاصمتها وما يتفكر فيها ذكرياته من بعد غيابه عليها، أو يخصص لها زيارته. قال مين اللي ما يزور عاصمتها وما يتفكر فيها ذكرياته من بعد غيابه عليها، أو يخصص لها زيارته، أو يفوت على أسقافها أكثر من مرة في نزهاته. كلمة حب يقول خلقت فيها شحال من براني ملكاته، أشكون اللي ما يحب يعشر فيها أو ينوي فيها طول حياته، مدام باقي عساس عليها سيدي عبد الرحمن وبركته. يا ناس ما هو حب المختار، يا ناس ما هو عز الأكبر، لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر، ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر، بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. يا ناس أمانه عزي الأكبر، يا ناس أمانه حبي المختار، يا ناس أمانه عزي الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر، ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. يا سايح هيا نتعاهد، ويلا بينا، ويلا بينا نستبركوا بسيدي راشد في قسنطينة، في قسنطينة. تمشي وبعينك تشاهد مناظر زينة، مناظر زينة، ترى تحت الباس الأسود بنت قسنطينة، بنت قسنطينة. تتعرف برجال العهد والكلمة رزينة، والكلمة رزينة، تفرح وتسعد وتعاود وترجع لينا، وترجع لينا. يا ناس أماه حب المختار، يا ناس أماه عزي الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر، ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. وإذا مازال باقي مشتاق باغي قطرينا المشهور، لا سامحني الأمر السواق ونقول له دور الوهر ندوره. بلادك كرم زينة الأخلاق، من حقك تمشي لها تزور، تستغل الفن إذا كنت ذواق، يا كهو القصبة ما يبوره. نسيد الهواري نمشو رفاق قبل ما تقطع البحور، ونخاف يغيظك الفراق وقت اللي تركب في البابور. يا ناس أماه حبي المختار، يا ناس أماه عزي الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر، ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. أرواح تشوف بلاد الصحراء وبالك تنسى اللي فات، نط الغزلان وعيشة التمرة وزين البدويات. رجالها ملاح وثاني شطرة ما تمثلهم هيهات، يعرفوا للقملة والقسرة وين قلت يقولوا مشات. رعيان تغني على السمرة وخيار النيليات، يشعلوا في قليبك جمرة ويربولك ليعات. يا ناس آماه حبي المختار، يا ناس آماه عزي الأكبر، لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر. نمشوا الأرض الجبال ثم ترى أشياء قوية، ونزوروا إخواننا القبال أهل الإخلاص وأهل النية. أهل النظام وأهل الكمال والحركات الكلية، أهل النظام وأهل الكمال والحركات الكلية، فلوهم دايما حب العمل والتقدم العصرية. بعد اللي شاف بلادي وبهاها سألت السايح على نظريته، قال مين اللي ما يزور عاصمتها وما يتفكر فيها ذكرياته من بعد غيابه عليها أو يخصص لها زيارته. قال مين اللي ما يزور عاصمتها وما يتفكر فيها ذكرياته من بعد غيابه عليها أو يخصص لها زيارته، أو يفوت على أسقافها، أكتر من مرة في نزهاته. كلمة حبي يقول خلقت فيها شحال من براني ملكاته. أشكون اللي ما يحب يعشر فيها أو ينوي فيها طول حياته، مدام باقي عساس عليها سيدي عبد الرحمن وبركته. يا ناس آماه حب المختار، يا ناس آماه عز الأكبر. لو تسألوني نفرح ونبشر، لو تسألوني نفرح ونبشر ونقول بلاد الجزائر، بلاد الجزائر، بلاد الجزائر، بلاد الجزائر.